سمعوا عبد الإله بن كيران اش قال على رئيس الحكومة عزيز أخنوش وحكومة أخنوش وتضارب المصالح. رئيس الحكومة، حيت دابا واحد المشكلة في هاد الحكومة راه ماشي ما عطات والو للناس، راه عطات، سمحوا لي، وبغات تكون حكومة اجتماعية، عطات للناس اللي ما عندهم والو، عطاتهم 10,000 ريال في الشهر، هذا صحيح، هذا صحيح، زادت للناس ديال التعليم 30,000 ريال، هذا صحيح، يعني واحد العدد ديال الأمور، ولكن هاد الشي ديالها باسل، والناس ما تجاوبوش معاه، ومع ذلك طاير لهم منها. كاين هاد الشي ولا ما كاينش؟ نهار الخميس وقيلا، الخميس مشيت للمدرسة، عندي واحد المدرسة ديال ماليها كنقابلها اليوم في سبيل الله، الله يتقبل، فهمتيني ولا لا؟ دايز واحد السيد قال لي ها العار، غير شافني قال لي ها العار إلا ما رجع لينا، راه هادو سخفونا، راه. قلت له انتم اللي صوتوا عليهم. قال لي الله والله، قال لي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والله ما صوتنا عليهم. انا كنتسال شكون اللي صوت على هاد خياتنا هادو. اللي سولته كنقول له انتم اللي صوتوا عليهم، تيقول لي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما لقيت. هذا رئيس حكومة لم يستحي هو أن يكون داخلا في قضية فيها 2.6 ديال المليار باغي يديها للدولة بطرق غير، وقلنا له دير غير بلاغ كتنفي داك الشيء، لم يفعل. جا للبرلمان قال حنا الفلوس ما غناخذوهمش وخا صبح، ولكن نعاود نجبد لكم هذا الموضوع هذا. قلنا له علاش تمشي تاخذ الصفقة ديال 244 مليار ديال السنتيم ديال المحروقات ديال لوينو، ما ردش علينا، فهمتيني ولا لا؟ الناس ديالو ما تنعرفوهمش، ما قدروش يسيروا الجماعات، واحد العدد منهم في السجن أو متابعين، حكاية لا أول لها ولا آخر، أشياء مخجلة. بين الأمور الإخوان، ليس فقط أنهم كيعطيو داك المساعدات ديال الجمعيات وداك الشيء ديالهم، الكليونتيليزم. السي عبد العزيز، شنو السي عبد العزيز؟ ملي كنتيو نتوما في رئاسة الدار البيضاء كتعطيو الكليونتيليزم ولا كتعطيو لكل شيء بحال بحال؟ هذا لا، لا، لأن ما فهمتيش السي عبد العزيز سولتك، لأن هذيك العدالة اللي كنتي كدير هذيك هي السياسة الحقيقية، وهذيك هي السياسة باش عقلوا عليك الناس، وهذيك هي السياسة باش غيصوتوا عليك الناس مرة أخرى.